مرحبا يا شباب. اليوم رح نسوي سوا unboxing للإصدار الخاص أو الباكت إديشن من لعبة إيس الجزء التاسع واللي بعنوان مونستروم نوكس. لكن قبل ما نبدأ اسمحوا لي أعطيكم نبذة بسيطة عن السلسلة. سلسلة إيس من أوائل ألعاب الأكشن RPG، ونزل الأول إصدار إنجليزي عام 1987 على جهاز السيجا ماستر سيستم، ولأني في هذاك الوقت كان عمري تقريبا 3 سنوات، ولأنه جهاز الماستر سيستم كان ما له شعبية في منطقة الشرق الأوسط، فكان من الطبيعي جدا أني ما أسمع بهذه السلسلة العريقة، لغاية ما في يوم تعرفت على شخص رائع من كندا أكبر مني ب10 سنوات تقريبا، بمعنى آخر هو من جيل السبعينات. عنده قناة يوتيوب جميلة اسمها هابي كونسول جيمر، وراح أحط رابط القناة تبعه في الديسكريبشن. الشخص هذا عرفني على السلسلة الرائعة من 4 سنوات أو أكثر تقريبا. وبالمناسبة اللطيفة هاي بحب ألفت انتباه كل الأجيال التالية، جيلي أنا جيل الثمانينات وجيل التسعينات واللي بعدهم، إنه علينا كلنا مسؤولية تعريف الجيل التالي بهذا الإرث من الأعمال الرائعة والتحف الخالدة، زي السلسلة اللي معانا اليوم سلسلة إيس. بعرف إني طولت عليكم شوي، لكن على السريع في عندي خبرين بالنسبة لهاي السلسلة، واحد حلو وآخر سيء. بالنسبة للخبر السيء إنه الأجزاء ال5 الأولى الأصلية غير متوفر منها نسخ على الأجهزة المعاصرة، فقط نسخ قديمة وغالية، وغالبا على أجهزة منقرضة زي جهاز الماستر سيستم والسوبر تيربو جرافيكس 32، الفاميكوم، سوبر فاميكوم، والبي سي انجن إلى آخره. حتى أنا شخصيا ما قدرت ألحق على هذه الألعاب الأصلية وألعبها، لكن الخبر الحلو إنه شركة نيهون فالكوم اللي هي الشركة المطورة قامت بعمل ريميك على مدار الأعوام للأجزاء ال5 السابقة، ولكن بمسميات مختلفة. طيب السؤال اللي بيطرح نفسه الآن، وين لاقي هذه الألعاب؟ والجواب بسيط جدا. إذا كنت من المحظوظين اللي عندهم بلاي ستيشن فيتا، تقريبا انحلت عندك ثلثين المشكلة، لأنه الأجزاء 0 و1 و2 و3 و4 و7 و8 موجودة كلها على السيستم. أما إذا ما كان عندك الجهاز فالله يعينك، راح تضطر تشتري الجزء الأول والثاني على الجوال، سواء بنظام الأندرويد أو نظام الآي أو إس. وبالنسبة للأجزاء 0 و4 و8 و9 موجودة على الجيل الأجهزة المعاصر زي البلاي ستيشن 4 والنينتندو سويتش والإكس بوكس 1. أما بالنسبة للجزء الخامس والسادس فأنا شخصيا ما لقيت لهم أي نسخ إلا على منصة ستيم على أجهزة البي سي. فاللي بيعرف طريقة أخرى لتحميل هالجزئين هدول ياريت يشاركنا فيهم في التعليقات مشكورا. وآخر شيء هو ممكن يسألني شخص عن السلسلة، جديد عن السلسلة، وين أبدأ؟ من وين أبدأ ألعب في هاي السلسلة؟ فالشخص هذا أنا بنصحه إنه يبدأ بالجزء الثامن رقم 8. ليش؟ لأنه هذا الجزء أكثر جزء متوائم مع معايير الألعاب الحديثة، وبالتالي ما حيستشكل عليه اللعب، وبعدين تبدأ بالأجزاء الأخرى. ولكن حذاري ثم حذاري أن تبدأ بالجزء الأول والثاني، هدول الجزئين خليهم للأخير بعد ما تقتنع في السلسلة وتحبها. ليش؟ لأنه طريقة لعب هدول الجزئين صراحة صعبة جدا ومعقدة، لأنها جاية على نظام ستايل الريترو، الألعاب الريترو القديمة. والآن خلونا نبدأ الأنبوكسينج سوا. أوكي يا شباب، هاي اللعبة معنا طبعا إصدار النينتندو سويتش، إيس الجزء التاسع
مونستروم نوكس باك إديشن من إنتاج عفوا تطوير NIS أمريكا، واللعبة مناسبة للمراهقين. أوكي، من الطرف الخلفي بورجيك طبعا إنه ممكن تلعب في 3 أطوار: طور التلفزيون لاعب واحد فقط، وطور الديسكتوب، والطور المحمول، واليد الاحترافية مدعومة. طبعا بقول لك إيش متوقع إنك تشوف في الجوا. يعني بقول لك هذا الإصدار في أوكي سوفت وير، أغاني، ما في CD للأسف، في أغاني بالإضافة للآرت بوك، و لوحة قابلة للطي. أوكي ماشي، حنشوف إيش قصدهم، غلاف قابل للطي أو هنشوف. من هذه الجهة مكتوب إيس، اسم اللعبة إيس 9 مونستروم نوكس. تمام، نفتح اللعبة نشوف. أوكي، هذا كتيب هو وليس كتاب، كتيب آرت بوك صغير واضح. اللعبة على جنب، شوف الآرت بوك. أوكي، تراك ليست طبعا. ما تحاولوا تاخذوا الكود، لاني انا طبعا حكون عبال ما ينزل الفيديو حكون نزلت الديجيتال ساوند تراك. اوكي، كوبون او قسيمة لساوند تراك، 5 اغاني، المفروض انها 5 اغاني. اوكي، حنزلها لاحقا. نايس. اوكي، هاي منتجات لنفس اللعبة. إذا بدك تشتريها طبعا ممكن تعمل سكان لهذا الكود، توديك على متجر NISA of أمريكا. تمام، بقول لك إنه في ديمو للمجاني للعبة ديسكايا الإصدار السادس على نينتندو إي شوب. أيضا بإمكانك رابط التحميل، تعمل له سكان من هذا الكود، راح يعطيك ديمو مجاني للعبة ديسكايا 6 على النينتندو سويتش. تمام، وهذا الكتيب أو البوك آرت. أوكي، جودة الورق لا بأس فيها، جيدة لا بأس، مش سيئة، جيدة لا بأس يعني. أوكي، الشخصيات الرئيسية، المونسترومز والإلوستريشنز. أوكي، الشخصيات الرئيسية أدول. طبعا أدول كريستين شخصية رئيسية من الجزء الأول، اللي على السيجا سيستم. ودوغي صديقه طبعا بيظهر في أجزاء مختلفة. بتذكر أول ظهور إله شفته فيه كان في الجزء السابع، من بعدها صار تقريبا شخصية شبه رئيسية في اللعبة. كريمزون كينج، أوكي، وايت كات، هذه شخصيات جوا اللعبة، مفروض إنه حنقابلها جوا اللعبة. هاوك ودول. تمام، رينيجيد و ريجينج بول. أوكي، ريجينج بول. أوكي، أبريلس. أوكي تمام، الشخصيات. بعدين
art زي ما انتم شايفين، illustrations جميل وبسيط في نفس الوقت. اوكي، بيزيد قيمة للعبة. طيب هذا الورنتي والكونتاكت، وهاي اللعبة نفسها. اوكي، الكارتريج. طيب اوكي، هذا هو اللي قصدهم قابل للطوي او للفولدبل. يعني هذا ممكن انت ايش تسوي، حركة جميلة انك تطلع الكفر مثلا وتطويه بالشكل هذا. يعني لو مليت من شكل الكفر يعني الحالي او تحب التجديد، يعني ممكن تجدد شكل الكفر، ندخله شوي بعناية. تمام، حيصير شكل العلبة بالشكل هذا. تمام، هذا كل شيء. وصلنا لنهاية الفيديو هيك. إذا كانت هذه أول مرة إلكم على القناة لا تنسوا تسووا لنا سبسكرايب، وعلى أمل نشوفكم إن شاء الله في فيديو لاحقا.